بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخواني واخواتي. شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاريا واسطنبول، كما عودناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل العروض في سكاريا واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة للبيع، طابق اول مع مصعد. هاي المصعد موجود شغال، لكن الشقة هي طابق اول. بسم الله الرحمن الرحيم. الشقة تتكون من 3 غرف وصالة. الموقع سكاريا تشارشة جمهورية محلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية هاي الغرفة الأولى، طبعا الشقة البيع بدون أثاث. موقع جمهورية محلة، إطلالة جميلة. طبعا الشقة مضرب شمس، 3 غرف وصالة، 3 بالكونات. هاي الغرفة الأولى والبالكون الأول، هاي الحولي عندنا، هاي تواليت شرقية، وهذا المطبخ متوفر بالكون أيضا. هذا البالكون مغلف. تبعد عن شارع الهولندي يعني 5 دقائق مشينا على الأقدام. هاي المطبخ مالها. وهاي الغرفة الثانية، هاي الغرفة الثانية. طبعا هذا البالكون الثاني هم مغلف. هاي البالكون الثاني. شقة طابق أول، 3 غرف وصالة. وهاي الحمام مالتها ما شاء الله كلش كبير. وهاي الغرفة الثالثة. المساحة 135 متر مربع. البيع بدون أثاث. وهاي الحولي مالتها حاليا، وسنتوجه إن شاء الله إلى للصالة. وهاي الصالة مالتها ما شاء الله هم كلش كبيرة. شقة مضرب شمس، طبعا بوجه الشمس لحد مغيب الشمس، لحد قبل لحظات الشمس داخل الصالة. حديقة مقابل البناية موجودة، بارك. وهاي الصالة مالتها ما شاء الله. وهذا البالكون الثالث. 3 بالكونات، حمامات عدد 2، 3 غرف وصالة ومطبخ معزول. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاريا واسطنبول.